أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار سيدنا رسول الله والمهاجرين مع سيدنا رسول الله ثم إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ثم إلى سيدنا البقي المقدم محمد بن علي وعلى وسلم وفروعهم ثم إلى الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي والدينا والدي محمد المسلمين أجمعين إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. أمنا بشيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي
صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثق. يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثق. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطان الواضح برهان المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب. فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى تجلى آله. الحق بعالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القضيب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان، فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا، قد ترقى بالحسن على مقام وتنهى بمجده وتعالى، لاحظته العيون في مجدلته بشرا كاملا يزيع الضلالا، وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا، فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحاط في تعقل معانيه الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور، فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وأشهد آله. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها بالصدور من الإيمان قواعده، وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا، فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا، فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها بخلعة الكمال، وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله، وقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها دور المصلي عليه، صلاة يتصل بها دور المصلي عليه، صلاة يتصل بها دور المصلي عليه به، فينبسط بقلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه، ما عطر الأكوان
من أجل ذكرى النسيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى من يقوم مقام الحمد منفردا للواحد الفرد لم يولد ولم يلد يا من يقوم مقام الحمد منفردا للواحد الفرد لم يولد ولم يلد يا من تفجرت الأنهار نابعة يا من تفجرت الأنهار نابعة من أصبعيه فاضوا والجيش بالمدد إني إذا سامني ضيم يراوعني إني إذا سامني ضيم يراوعني أنقل يا سيد سادتي يا سادتي يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي مالك سواك ولا علوي على أحد يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي من سواك ولا علوي على أحد فأنت نور الهدى في كل كائنات وأنت نور الهدى في كل كائنات وأنت سر نادى يا خير معتمد وأنت حقا قياس الخلق أجمعين
الله يا
يا خير معتمد عينا وأنت جل وعلا لله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغاهرة، فانفلقت بيضة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين، حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضم إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه، وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم شهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير أفكار زهوره وبهر، فتعلقت همة الراكم لهذه الحروف بأن ينقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف، وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وتريحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشراف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رؤيته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين،
داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولاعي التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع بالمتكلم والسامع ولعل الله ينفع بالمتكلم والسامع ولعل الله ينفع بالمتكلم والسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب ورد هذا الحبيب على يد السماوات والأرض من فيهن بالترعيب وانصار الجود الإلهي على أهل الوجود تتيج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فوق كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. فحضرت توفيق الله السيدة مريم والسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق اسمه الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. النبي يا من حضر يا من حضر النبي زين البشر زين البشر من دنا له الشجر له الشجر والغزال سلم عليه صلى الله عليه مضعبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا ألف مرحبا. النبي ذاك العروس ذاك العروس ذكره يحيي النفوس يحيي النفوس النصارى والمجوس والمجوس أسلموا بين يديه صلى الله عليه مضعبا يا نور العين
الحسين للنبي قرة العين قرة العين نودهم كالكوكبين جدهم صلوا عليه صلى الله عليه مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا ألف مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزم إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطرت الترك والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقاع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الخصم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا
محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walamma nazama al-fikru min dararil awsabil muhammadiyati uquda tawajjahtu ila Allah mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ay yaj'ala sa'yi bi mashkura wa fi'li bi mahmuda wa yaghduba amali bil amalil maqbulah wa tawajjuhi bi tawajjuhatil khalisati was salatil mawsulah. Allahumma ya man ilahi tatawajjahul amalu bada'udhu zabirah wa ala babi zatin hadur hal badakshaha minhul buyudatul ghamirah. Natawajju ilaika bi asrafil wasilatik sayyidil mursalin abdika shadiqil amin sayyidina Muhammadin allazi ammat risalatul alamin. Antu salliya wa tusallim ala tilka zatil kamilah mustawdaya manatik wa habizi sirrik wa hamili rayati dawatika syamilah ala bil akbar al mubilak wal mukhassasi bisabil mukharrabi bi kulli mawdin min mawadinil qurbi wa mazhar qasim imdadik bi'ibadik wa syaki guri sya'in syadika li'alwi dadik sayyidil kaunain wa ashrafis saqalain al-abdil mahbubil khalis al-maqsusi minka biajalil khasais. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa ali hadratik dinabihi min ahbabi. Allahumma inna nuqaddim alaika jazan nabiyil karim wa natawassulika bisrabi maqamil azim antulaizana bi harakatina wa sakanatina bi ainaina yatik wa anta fazana bi jami'at warina wa taqallubatina bi jamil riayatik wa husni wiqayatik wa antu ballighuna min syarafil qurbi ilaika wa ila zal habib ghayata amalina wa tataqabbala minna ma taharraqna bihi min niyyatina wa amalina wa taj'alana bi hadrati azal habib minal hadirin wa bi taraki tibaihi minal salikin wal haqiqa wa minal mu'addin wal yahdika minal hafizin. Allahumma inna lana atman bi rahmatikal khasati fala tuhrimna wa zununan jamilatan hiya wasilatuna ilaika fala tukhayyibna. Amanna bika wa bi rasulika wa ma jaa bi minad din wa tawajjahna bi ilaika mustasbi'in an tuqabilal muslima minna bil ghufran an tuqabilal muslima minna bil ghufran an tuqabilal muslima minna bil ghufran wal musya bil lisan wa sa'ila bima sa'al wal mu'amila bima amal wa taj'alana mimman nasara hazal habib wa zarahu wa lahu wa zahara wa umma bi barakati wa syaribi wijhati auladana wa walidina wa ala qutrina wa dina wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi jami'al jihad wa atim rayat ad-dinil qawim bi jamil aqdari masyura wa ma'alim al-islam wal iman bi ahliya ma'murah ma'nan wa surah waqshibillahumma qurbatal makrubin waqdi dainal madinin waghfir lil muznibin wa taqabbal taubatan taibin wansur rahmataka ya Allah ala ibadikal mu'minin ajma'in waqfi syarral mu'tadin wal zalimin wa buzuddin aludula biulatil laki bijamin nawahi wal aqtar wa aidhum bidayid min indik wa nasrin alal ma'anidin minal munafiqin wal kumpar wa ja'alna ya rabbi bil islasi min jami'il balaya wa ja'alna ya rabbi bil islasi min jami'il balaya wa ja'alna ya rabbi bil islasi min jami'il balaya wa bil hirzil makin minaz zunubi wal khataya wa adimna bil amal bi ta'atika wa sidqi bi khidmatika qaimin wa iza tawaffaitana fatawaffana muslimina mu'minin wa khtim lana min qabli khairin ajma'in wa salli wa sallim ala zalabi bil mabub lil jasam al arwai wal qulub wa salli wa sallim ala zalabi bil mabub lil jasam al arwai wal qulub wa salli wa sallim ala zalabi bil mabub lil jasam al arwai wal qulub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansuba akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail an-nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-qail wa khairu nisaiha Khadijah wa ala alihi wa sahabatil mahdiyin wa azwajihi allati tasharrafna bi isyrati sayyidil mursalin khususan Khadijatil kubra allati nalat wa fazat bi khidmati sayyidil bisa bi khidmati khatimil anbiya wal mursalin wa syahidat yawma bi'tsati rasuli rabbil alamin. Amma ba'du, adalah Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, seorang perempuan yang anggun dan agung, sempurna budi pekertinya, sempurna ilmunya, sempurna kecantikannya, sempurna kelebihan dan kebijaksanaannya dalam menghadapi segala macam masalah. Siti Khadijah dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa taala harta yang berlimpah ruah. Beliau adalah intan mutiara, permata yang sangat mahal harganya. Sungguh sudah merupakan kudrat dan iradat dari Allah bahwa terhimpun di dalam diri Siti Khadijah kemuliaan dunia dan kemuliaan akhirat. Maka Allah sampaikan khabar berita tentang dakwah Rasulullah kepadanya, sehingga Siti Khadijah langsung menerima dakwah Nabi itu dengan penuh perhatian. Beliau langsung meyakini bahwa Nabi Muhammad adalah orang yang diakui keutamannya sebagai orang yang takwa dan suci dari dosa, dan orang yang dapat dipercaya serta jujur. Sehingga beliau berkeyakinan bahwa usaha yang akan dijalankan oleh orang semacam itu akan membawa hasil dan akan mendatangkan keuntungan yang sangat besar. Sehingga Siti Khadijah tidak ada keraguan sedikit pun di dalam hati beliau untuk menyerahkan harta perdagangan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah menyelesaikan tugasnya dan semua barang perdagangan sudah habis terjual, kembalilah Nabi ke Makkah dengan membawa keuntungan yang banyak. Siti Khadijah sangat senang dan memuji akan hasil pekerjaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memandang kepada Rasulullah dengan pandangan kagum, hormat dan memuliakan Nabi dengan sepenuh kemuliaan, serta berkesan atas kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan diam-diam mulailah tumbuh benih-benih cinta di dalam jiwa Siti Khadijah yang hari demi hari semakin kuat tertanam di dalam hati beliau tentang budi pekerti Nabi sallallahu alaihi wasallam, agama yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentang ketinggian akhlak Nabi telah membuahkan suatu keyakinan yang mantap di dalam hati Siti Khadijah. Dan beliau merasakan sesuatu yang aneh yang mengalir menusuk-nusuk di dalam hati Siti Khadijah tentang rupa dan bayangan kekasih hatinya, yakni Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala kawinlah baginda Rasul dengan Siti Khadijah Al-Kubra. Maka Allah meringankan beban berat yang disandang oleh Allah, yang disandang oleh Nabi dengan perkawinan itu. Alangkah besarnya akhlak kepribadian Siti Khadijah yang tulus, penuh kecintaan dan selalu menemani Nabi dalam setiap problema kehidupan. Betapa agung dan lembutnya hati Siti Khadijah yang selalu membekali Nabi dengan penuh perlindungan. Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada Nabi permata yang diciptakannya dan mutiara yang tersimpan, yakni Siti Khadijah radhiyallahu anha, dengan segala macam keistimewaan beliau yang tak terhingga. Setengah daripada keistimewaan Siti Khadijah bahwa adalah Siti Khadijah itu istri pertama yang dinikahi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siti Khadijah menghabiskan sisa-sisa umurnya bersama-sama dengan Nabi. Nabi tidak pernah menikah dengan perempuan mana jua pun selain Siti Khadijah sampai Siti Khadijah wafat.
Siti Khadijah adalah wanita pertama, bahkan manusia pertama yang percaya dan beriman kepada Rasulullah. Siti Khadijah senantiasa mendatangkan kedamaian di dalam jiwa Rasulullah, senantiasa menghibur hati Rasulullah dan mencurahkan kasih sayang yang luar biasa kepada Rasulullah. Di antara keistimewaan Siti Khadijah sekaligus perjalanan hidupnya yang sangat indah adalah bahwa semua anak-anak Rasulullah adalah dari Siti Khadijah Al-Kubra. Nabi sangat sering menyebut-nyebut nama Siti Khadijah dan menceritakan kebaikan-kebaikan Siti Khadijah serta memujinya dengan sebaik-baik pujian dan memintakan ampunan kepada Allah untuk diri Siti Khadijah serta mendoakannya. Nabi sering menceritakan tentang kekayaan Siti Khadijah, tentang kemuliaan, keutamaan dan kesempurnaan Siti Khadijah. Maka suatu ketika tatkala Siti Aisyah mendengar Nabi sedang menceritakan tentang Siti Khadijah, betul-betul Siti Aisyah merasa sangat cemburu seraya berkata, Khadijah itu tidak lain kecuali seorang perempuan yang merah kedua pipinya yang sudah menjadi nenek-nenek. Allah telah menggantikan untuk kamu yang lebih cantik dan yang lebih muda daripada Khadijah. Maka seketika itu juga Nabi marah dengan ucapan Siti Aisyah. Ujar Rasulullah, Allah tidak akan menggantikan untuk diriku perempuan yang lebih baik daripada Siti Khadijah, karena Siti Khadijah itu telah beriman kepada aku pada saat orang-orang kafir kepada aku. Siti Khadijah itu telah membenarkan diriku pada saat orang-orang mendustakan akan diriku. Siti Khadijah telah menolong diriku pada saat orang-orang orang mengusir akan diriku, dan dia memberikan dzurriat keturunan kepada aku, sedangkan istri-istriku yang lain tidak. Siti Khadijah radhiyallahu anha, beliau wafat pada tanggal 11 di bulan Ramadan tahun yang ketiga, 3 tahun sebelum hijrah Nabi ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Mu'alla dengan kasih sayang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun ke dalam pekuburan Siti Khadijah dan meletakkan jasad Siti Khadijah di dalam liang lahat dengan perlahan-lahan. Kemudian meratakan tanah di atas pekuburan Siti Khadijah dengan perlahan-lahan pula, sebagai tanda kelebihan Siti Khadijah dari istri-istri Rasulullah yang lain. Siti Khadijah wafat dalam usia 65 tahun. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa alaiha. Mudah-mudahan manakib yang sedikit ini mengambil berkat dari Siti Khadijah. Mudah-mudahan kita beratan mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berkat cinta lawan istri Rasulullah. Mudah-mudahan Rasulullah cinta lawan kita. Mudah-mudahan Rasulullah memberikan syafaatnya kelak di yaumil mahsyar. Dan marilah bersama-sama kita bertahlil sedikit. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
لا
سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده دائما سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم مغفرتك وسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا. اللهم اجعل واصل هدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك وحسنك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم ذلك ونودي إلى حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء والمرسلين ولكل النصابة والقرابة والتابعين تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرض الأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والحفاظ والمبشرين والسادة الصوفية والمحققين أولياء الكون أجمعين ثم إلى أرض جميع مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين إلى روح رضي الله عنه روح أستاذنا سودي النور بن حجي محمد ثم إلى روح عبدك المرحوم حجي مشكور بن نبهان بن هدي بن ثم إلى روح عبدك المرحوم حجي فتح الجنة بن عبد الغفار ثم إلى روح عبدك المرحوم مدراني بن حجي مشهور محمد ثم إلى روح عبدك المرحوم حجي بجا بن هوا ثم إلى روح عبدك المصطفى بن هوا ثم إلى روح عبدك المرحوم بن سلام ثم إلى روح جاية بن محمد ثم إلى روح عبدك المرحوم أمتك جميلة بن هوا ثم إلى سلم صوب ذلك منا إليهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم فرة من أفضل النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم تقبل يا كريم.